خاوتي، مرحبا بكم قناة شبين، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم فيديو جديد، نهضروا على TP امانه. Oui، نخدموا بلوكا stylo parce que كاين بزاف ما عندهمش MATLAB. المهم يهمش، المهم اليوم راح نفهمك كيفاش تمشي l'algorithme في MATLAB، يعني بلا ما تحفظ، قاعد تحفظ خلاص. كي تلفلك تولي تحكم القوة ستيلو. زعما نخدموا matrice نسموها زعما 5 3 1 2 1 3 2 1 3. يا رحبة، هادي A وهادي vecteur B تاعنا نسموه زعما 1 5 2، هاي A B تسمى A دا B. المهم حنا ال but تاعنا شو هو؟ نجبدو x 1 x 2 x 3. هادي هي كتبتها x يجي 5 x 1 plus 3 x 2 plus x 3 يساوي 1. هادي هي اسمو linéaire. هذا ال but تاعنا نجبدو x 1 x 2 x 3. كيفاش؟ على بالنا méthode، حنا نخدمو دوكا méthode de Gauss، TP 1 نخدمو méthode de Gauss. على بالنا بلي هاد لازم يولي zéro، هذا يولي zéro، هذا zéro، وثاني نرجعوها ثاني triangulaire supérieur، يعني هذا 1 1 1 وهادوما زيروات باش تجينا خدمة سهله. اتكل على الله. المهم في les matrices كيفاش تمشي دوكا؟ هذه في الورقه، يعني في TD امانه normal سهلة تخدمها normal، بصح في TP كيفاش تخدمها؟ دوكا نبداو. زعما تخدم في MATLAB، الفيديو هذا حنخدمو normal بورقه وستيلو. اذا حبيت زعما في MATLAB commenter برك، كاش مشكل نديروها في MATLAB. معلو دائما تعرف له بلي كاين matrice وكاين vecteur. دائما كتب له A يساوي، تكتب matrice تاعك وتكتب B، تسميها A ولا تسميها B، تسميها واش تحب. انا نسمي A B، وال B تسميها كما تحب. كيما هنا نكتبوها، هذه طويلة بزاف، نكتب 1,5,2. اش معناتها؟ تقولوا بلي ligne 1 1، ligne 2 5، ligne 3 2. هذه لقيناها في ال semestre اللي فات، point virgule هذه. وهنايا تكتبها 5 3 1، تخلي les espaces، تكتب point virgule وتكتب deuxième ligne تاعك 1 3 point virgule 2 1 3 point virgule، يعني تصوتي سطر موراها. هنا خلاص راني عرفت له. دوكا نزيد له نفهم له في عفسه، نزيد نسمو نقولوا له بلي هذا في هذا A B داخل اسمه هادو les parenthèses، ماشي parenthèses، crochets هادو. هنا خلاص راني عرفت له. دوكا كي عرفت له ثلاثة نفهمو عفسه ثانيه، يعني فهمت بلي كاين matrice vecteur ونضربوهم. دوك نزيد نفهمو عفسه بلي نقولوا بلي هاد ال matrice اذا 3 ولا 3 في 3، 3 في 3، الا 4 4 ولا 5 5. انا كيما دوكا على بالي بلي 3 في 3. Imaginez زعما اني نخدم programme ونكتب له input، يعني ماشي انا ندخل matrice، زعما ال user هو يدخل ال matrice ويدخل لي 10 في 10، matrice 10 في 10، وانا ما بايش بلي حيدخل 10 في 10. تما واش نديرو؟ نخليو MATLAB وحده اللي يعرف. نحكموا اي متغير نسموه زعما نسموه n، هذا اسمه متغير variable. نكتبوا length، length يعني طول نتاع ال B تاع هذا اسمه هنا B. هنا كيما هادي matrice 3، هاليك 1 2 3. هنا لو كان 4، matrice 4 4، matrice 5، كتبوا هادية length de B زعما. OK، زعما اي عفسه. دوك نجيب نعيطوا لل n باش نعرفوا واش عندنا. كيما هنا نخبوها عندنا هي n يساوي 3. OK، دوكا واش حندير؟ دوكا نقولوا MATLAB رجع لي هادوما، رجع لي هذا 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 zéro. كيفاش نفهمو؟ دوكا معلو قبل باش نكتب for دوكا فايس نكتبو هادي برك. زعما كيفاش نكتبها؟ نكتبها هنا إيه عفسه برك، زعما نقولو m i j، هادي i ligne، هادي colonne، ماشي لازم i مثل ligne و j مثل colonne. المهم اللي يجي منا ligne يجي منا colonne، اي عرفت، تجي منا ligne منا colonne. هنا شحال نقولو؟ دو نقولو هادي رجعها لي zéro. هادي وين هي جايه؟ هي جاية deuxième ligne première colonne. نكتب له 2,2 points هادي باش يقولوا راني في deuxième ligne، تساوي هذا يعطو متغير، تسمى القيمة يجي هنا تخبى داخل هنا داخل متغير. تسمى واش راح ندير؟ نكتب L deux points هاي لك، تسمى نقولو هادية اصبر هذيك شي يرجعو zéro. واش راح ندير؟ ندير 2 - 5، -5 ما تجيش. تسمى واش حندير؟ نزيد نضربو في 2 على 5، تسمى هادي مع هادي تروح، 2 - 2 zéro. تسمى نقولو هادي ناقص هادي في هادي على هادي. تسمى واش نقولو؟ هادي خلاص جبتها ناقص 1 deux points. L، نكتب L هنايا. L هي هذه، parce que A في B في هادي على هادي. هادي راهي deuxième ligne première colonne، هي L deuxième ligne première colonne قسمة première ligne première colonne، L première ligne première colonne. OK، كي تكتب هادية يجيبها لك ويجيب لك هادي zéro. بصح انا ما قعدتش نكتب له chaque fois، نكتب له ligne ويبدا يحسب لي ligne، يبدا يحسب لي ligne، يبدا يحسب، هادي تموت وتموت تعيا. تما نخليه هو يحسب وحده. تما واش ندير؟ نخدم بال for loop. For loop هي وحده تخدم لنا. واش راني معليش. دوك هادي انا نكتبها ب i و j. واش راح مع الاول؟ دوك نفهمك عفسه برك. عفسه برك. حنا نخدمو دوكا ب ligne و colonne. عندنا ligne، première ligne، deuxième ligne، troisième، OK، première colonne، deuxième colonne، troisième colonne، OK. حنا واش نسحقو؟ نسحقو هذا وهذا وهذا. علاش نسحق هذا؟ نسحق les zéros. تسمى نسحق هاد ال colonne، هاد ال colonne، هاد ال ligne، هاد ال ligne. تسمى نسحق هاد trois. تسمى باش نفهمو، دوكا نكتب for. For نبدا نخدم ب les colonnes. هنا واش حنقول له باش يفهمنا؟ هنا شحال colonne نخدمو به؟ 1، 2. نسحقو deux colonnes برك. ما نسحق troisième ندير، ما نديرو به، parce que نخدمو نحو هاد ال zéro، هاد ال zéro، هاد ال zéro، هادي نسحقو. نسمو ال n تاعنا هي 3. حنا من بلا نجيب لي n 3. واش نقولو؟ نكتبو j يساوي من 1 jusqu'à n moins 1. يعني هنا كيما ال n 3 تسمى زوج. لو كان زعما 4 fois 4، n fois 4، زعما هايليك وحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، وحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، وحدة، زوج، ثلاثة، أربعة. ينسحق نرجعهم zéro اللي هي هادية. هادو ما نرجعهم zéro بس هادو، هذا وهذا وهذا وهذا. تسمى واش نكتب له انا؟ n اللي هي أربعة تسمى تولي n moins un، تسمى ثلاثة. تسمى هنا تحبس، ما تزيدش عليها. هاني كتبتها انا اللي خدمت colonne. دوكا ندخل نزيد نكتب له في les lignes، نزيد for ال n هما نكتبها لكن نكمل ligne يساوي les lignes نخدم بهم اللي هي deuxième ligne و troisième ligne، deuxième ligne، troisième ligne. هنا نكتبو j، اصبر، i يساوي j plus 1 jusqu'à n. هنا علاش كتب j plus 1؟ Parce que هنا j كي دي واحد زيد له واحد يولي زوج. انا نخدمو في deuxième ligne jusqu'à trois اللي هي trois الاخراني كاع jusqu'à n. ومن بعد داخل نكتبو الكود تاعنا. هذا نعاود نترجموه بال i وال j، تولي لنا L i deux points. تسمى هنا يخدم لي غير ب les lignes، بصح les lignes هادو ما ينجحهم zéro على les lignes يساوي L i.